بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان. هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا الطاهرات، فيها الأماني سافرات حقا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بكم أعزائي المشاهدين إلى هذه الحلقة الجديدة من برنامج حكاية ومغزى. حبيب النجار. من هو حبيب النجار؟ هو رجل حكى القرآن لنا قصته في الجزء 22 لنتعرف عليها أكثر أعزائي المشاهدين، لكن بعد قليل. الله سبحانه وتعالى أرسل إلى أهل المدينة رسول فكذبوه، وأرسل برسول ثاني فكذبوه، فعززهم الله عز وجل برسول ثالث فكذبوه، حتى وصل الحال بأهل هذه المدينة أنهم أصبحوا يتطيرون ويتشاءمون بهؤلاء الرسل وهؤلاء الأنبياء، ويقولون لهم: إن أصابنا مكروه وإن أصابنا سوء فبسببكم ومنكم. ولكن لم يخلو في هذه المدينة من أناس آمنوا بالله عز وجل وصدقوا هؤلاء الرسل. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال: يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال: يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. رغم أنهم كذبوا المرسلين وآذوا المرسلين وقتلوا الأنبياء، لكن منهم من آمن بالله عز وجل. جاء من أقصى المدينة رجل يسعى، فلما وصل إليهم قال: يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. فدافع عن الأنبياء ودافع عن المرسلين، فلما رأوا دفاعه عنهم وثبوا إليه وثبة رجل واحد فقتلوه. فلما مات قال الله تبارك وتعالى لحبيب النجار: قيل ادخل الجنة. فلما دخل الجنة ورأى نعيم الجنة وحور الجنة وقصور الجنة قال: يا ليت قومي يعلمون، يا ليت الذين قتلوني وآذوني يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المرسلين. اليوم مع قصة حبيب النجار والمغزى. مغازي وليست مغزى. صحيح يا أخي، من أعظم المغازي اللي تشوفها رحمة الله عز وجل بعباده. ترى إرسال الرسل من الله للعباد هذه رحمة من الله عز وجل بهم، من أجل أن يبصرهم وينورهم فيسلكوا الطريق المستقيم فينقلهم إلى جنة عرضها الأرض والسماء. أيضا حينما يرسل الله عز وجل الرسول الأول ويكذبوه، الرسول الثاني ويكذبوه،
الرسول الثالث ويكذبوه. الله يرسل إلى مدينة واحدة 3 رسل، هذا الدليل على حلم الله بالعباد. فما أحلم الله عز وجل بالعباد. الله عز وجل سبحانه وتعالى يقول عن هؤلاء الرسل الذين أرسلهم الله عز وجل رحمة للعالمين، يقول الله عن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رحمة للعالمين. وكذلك سبحان الله، الله عز وجل يقول في سورة آل عمران أن ترى من أعظم المنن التي يمنها الله عز وجل على أهل القرية وعلينا جميعا إرسال الرسل. الله عز وجل يقول: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أيضا نستفيد من صبر الأنبياء. ما من نبي إلا وأوذي ولقي من قومه ما لقي، ولذلك أتى الخطاب من الله عز وجل للنبي صلى الله عليه وسلم يقول: ولقد كذبت رسل من قبلك، وهؤلاء كذبوا الأول والثاني والثالث. طيب إيش سووا؟ فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا. يعني الأذية حتى الآن، الأذية تلاحظون أحبائي إن كيف إن حتى الأذية ربما في وسائل الإعلام والتواصل بالدعاء. شوف في إيذاء، وهذا إذا نستفيد من ذلك إيش؟ إن هذا منهج الأنبياء، الصبر علينا، وما عليك إلا أن تصبر. وإذا كان الإنسان يجد في طريق دعوته في نشره للإسلام وللخير وللعلم يجد أذى، هذا مؤشر إنه قاعد يمشي في الطريق الصحيح، طريق الأنبياء. هذا هو. أحد السلف يقول: لولا البلاء لشككنا في الطريق. أيضا من شدة الأذى اللي وصل بهؤلاء الأنبياء أصبح أهل هذه المدينة يتطيرون بهم، يقولون: شوفوا ترى لو جانا سوء ولا جانا شر ولا مكروه ترى بسببكم انتم، إنا تطيرنا بكم، إنا تطير، ترى انتم ترى بتجيبون لنا المصائب، بتجيبون لنا الرزايا. وهذا تسمع الآن في زماننا. يقول: الله سبب تخلفنا اللي يدعون للدين، يدعون إلى أهل الدين، العلماء ذولا إيش حصلنا منهم؟ بس قاعدين يتكلمون في مسائل فقهية، الأمة قاعدة فينسبون التخلف إلى مين؟ إلى العلماء وإلى الدعاء إلى الله عز وجل، الذين هم مصابيح الدجى وأنوار الهدى يستنير بهم الإنسان بالطريق حتى يلقى الله سبحانه وتعالى. يعني معناته يا جماعة أن الواحد معني أن يعني إذا كان عنده رسالة يبلغها ويمضي قدما مثل ما اتفقنا وأشرنا في كثير من الحلقات، أنه ويصبر عليها. هذه الجواذب وهذه العوائق مهما تمر عليك، لكن شلون الواحد أيضا من المغازي أيضا نستفيد أن تحصين هذا الإنسان كنوع من المغزى في هذه القصة، أنه يجب أن يحصن نفسه ابتداء. صح؟ نعم. لذلك حبيب النجار هذا الرجل عجيب عجيب. قال الله عز وجل: وجاء من أقصى المدينة. أيوة. الرجل، لو تلاحظون في كلمة رجل، الله دائما إذا تكلم على الإنسان بطبيعته يقول ذكر وأنثى. يا أيها الناس خلقناكم من ذكر وأنثى. لكن الله ما يذكر كلمة رجل إلا لواحد قدم لهذا الدين. الله أكبر. من المؤمنين رجال صدقوا، رجال لا تلهيهم تجارة. ترى لما نقرأ القرآن في هالأيام ولا ننتبه للعبارات هذه، مليان يا شيخ علي، مليان كنوز، لكن أعطيه يعطيك. الله أكبر. فالله يذكر الرجل في صفة فعلا رجل قدم للدين. قال: من أقصى المدينة الرجل يسعى بس حتى يقول: يا قوم اتبعوا المرسلين، لا تؤذوهم لا تقتلوهم، لا. فماذا فعلوا به؟ بعدين قال: من لا يسألكم أجرا. ترى فعلا ما بمصلحة ما منك شيء. لما يبغاك تتوب وتتغير وتستقيم وتتمسك بالدين، ايش يبغى منك؟ ايش المصلحة المرجوة إلا أنه يريد الخير لنفسه ولك. منطلق من حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه المسلم ما يحبه لنفسه. ثم لأنه صادق في دعوته حبيب النجار
حتى لما جاء يدعوهم إلى الله عز وجل إيش فعلوا فيه؟ كذبوه ولا قالوا له فكنا من شرك ما نبغى نسمع منك؟ قتلوه. فلما قتلوه وأراه الله عز وجل مكانه من الجنة ما زال لأنه صادق في دعوته لهم وحبه للخير لهم. يا الله. قال يا ليت قومي يعلمون. هو ميت بعد ما قتلوه وشاف مكانه بالجنة قال يا ليتهم يشوفون اللي أنا قاعد أشوفه. عشان إيه؟ شماتة بهم؟ لا، عشان يتغيرون ويوصلهم الله عز وجل إلى هذا. سبحان الله يا إخواني، في لفظة في هذه الآيات، آيات قصة حبيب النجار شدتني صراحة، وهي وجاء من أقصى المدينة. شوف، من آخر المدينة ومن ناحية بعيدة من المدينة. سبحان الله، الرسل يعني كان همهم هؤلاء كبراء المدينة ورؤساءهم أن يهتدوا، فاهتدى من؟ الذي أتى من أقصى المدينة. الله أكبر. فسبحان الله، ترى الداعية يرمي بسهم ما تدري من الذي يتوب. الله. ربما يكون هذا الذي في أقصى المدينة يكون له شأن عظيم كما هو شأن حبيب مبلغ أو عام سامع. فسبحان الله، ماذا قال عندما أتى يريد أن يدافع عنهم؟ لأن هؤلاء أهل القرية أرادوا أن يقتلوا هؤلاء الرسل الثلاثة. قال يا قوم اتبعوا المرسلين. يقول لقومي اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون، وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون، أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. ثم قال إني آمنت بربكم فاسمعون، أي فاشهدوا لي عند الله أني قد دافعت عنكم، وأني كنت معكم، وأني قد اهتديت بهديكم، وأني الآن أسد قومي عنكم. الله أكبر. ماذا فعل هؤلاء المشركون من قومه؟ وثبوا عليه وثبة رجل واحد فقتلوه ورموه بالحجارة حتى مات. ثم ماذا قال؟ قال عندما مات ودخل الجنة يا ليت قومي يعلمون. قبل أن يقولها إيش قال الله عز وجل لما مات؟ قال قيل ادخل الجنة. الله أكبر. فلما شاف نعيمها يا ليت قومي يعلمون. حتى قال العلماء إن هذا حبيب النجار قد دعا قومه حيا ودعاهم ميتا. هذا اللي يطلق عليها بصراحة أخلاق الكبار. هذا اللي يطلق عليها أخلاق الكبار. جزاكم الله خير. شوف، ما هي الآية أو الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ يقول الله عز وجل يا حسرة على العباد، يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. يا حسرة على هذا الإنسان الذي يستهزئ بالملتزم وبالمستقيم وبالذي يدعو إلى الله عز وجل. آية تدل على أن المدبر لهذا الكون هو الله سبحانه وتعالى. قال الله إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. هذه هي الآيات التي استوقفتهم. يا من تشاهدنا الآن، ما هي الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ شاركنا الآن عبر هاشتاج حكاية ومغزى. بهذا أعزائي المشاهدين نصل وإياكم إلى ختام هذه الحلقة من برنامجكم حكاية ومغزى. على أمل اللقاء بكم في حلقة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت
نورا أطل على الجنان. هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا الطاهرة.